جانا احد متابعينه وعنده موبايل ايفون 13، قال ابراهيم شكل الموبايل ما عاجبني، رتبه على ذوقك. قلت له حبيبي خادم. طبعا شلحت العدسات القديمة وفلتت الكفر الشفاف. طبعا اللزقة قال ما بيها لا فلتر سماعة المكالمات ولا مظللة، قال اريد مظللة، قلت له خادم، وبيها ايضا فلتر سماعة المكالمات. شنو راح ارتب بيه؟ شوفوا لي. اول شي نظفت الجهاز، بعد هالشي الضروري 100% نخلي فلاتر سماعة الجرس والمايك ايضا. يا حبايب سماعتك تتلف اذا ما تخلي لها فلتر، والله العظيم تنطم يعني مرور الوقت. بعد ما خليت له فلاتر راح اخلي له لاصق مظلل من وكالة بودي. يا جماعة هاي اللاصق شيء عالمي والله العظيم. شنو الحلو بالموضوع؟ انه بيها فلتر سماعة المكالمات ونسبة التظليل عالي جدا. ننظف الشاشة بالبداية، بعدها نجيب اللاصق مالتنا الحلوة ونركبها، وطبعا هذه طريقة التركيب تخلي اللاصق متساوية من الأطراف وتثبتها. وبالأخير طبعا هو اختار هذا الكفر يكون عدساته من نوبيه، يعني هذا الكفر به حماية للكاميرات أيضا. وقبل ما نركبه أيضا نسوي له تنظيف للكاميرات. هسه نركبه وهذا الشكل النهائي. يا جماعة شوفوا لي نسبة التظليل باللاصق، كتبوا لي رأيكم بالتعليقات، ايش قد تقييمكم لهذا الاكسسوار من 10.